Alors, comme la correction de la force de vente de l'examen de fin de formation, ناس ديال الكوميرس داكوغ في الدوسي نيميرو 6 ديال لا فورس دو فونت كيما حنا دابا شو دابا حنا دابا لا سانتيز نيميرو 1 لا سانتيز نيميرو 2 كتبقى بريسك لا ميم شوز داكوغ سوف كيلكو ديفيرونسياسيون او نيفو ديال لي كالكول ولكن كتجي لنا صراحه لا سانتيز نيميرو 2 سهل من لا سانتيز نيميرو 1 حنا غادي نشوفهم ان شاء الله بلي بجوج ديال لي سانتيز عليهم 25 بوان. الوغ نمشيو للدوسي نيميرو 6. On parle de l'énoncé bien. Alors, le clôture cristal porte une attention particulière à sa route de vente au Maroc qui est consacrée entièrement aux grandes et moyennes surfaces. Il vous est demandé de calculer le coût de certains commerciaux ci-après. Je vais le coût. Là, le calcul le coût. D'accord. Et donc, je vais m'intéresser surtout le calcul le coût des commerciaux. Donc, je vais لا سانتيز نيميرو 2 سهل من لا سانتيز نيميرو 1. علاش؟ لانها جاك ديراكت صافي جاك كما كنقولوا جاك من الاخر ما تعطل معاك ما والو. قالك اون فا سانتيريس سورتو لو كالكول ديال لي كو. اذا عطاك لي دوني اش قال لك لي دوني سو بريزونت انسي ان فيكس صافي كل شهر كنخلصوا كل كوميرسيال 2000 درهم كل شهر. اون كوميسيون دو 3% du chiffre d'affaires encaissé 3% من لو شيفر دافير انكاسي سا فو دير الفلوس اللي دخلات الفلوس اللي مازال ما كنحسبوهاش. اون بريم دوبجيكتيف دو 1000 درهم بروبورسيونيل او طو دو رياليزاسيون دو لوبجيكتيف سا فو دير واحد البريم فيها 1000 درهم بروبورسيونيل سا فو دير au taux de réalisation. Donc, c'est le taux de réalisation et selon le taux de réalisation, on va la prime BND. Une prime de 10% sur les ventes d'accessoires. Les ventes d'accessoires, بوحدهم عليهم une prime de 10%. Une prime de 100 dirhams par vente au comptant. تخلصتي بالاسباس ديريكت عندك 100 درهم ديالك. Une indemnité de 150 dirhams par jour de déplacement. خرجتي اون ديبلاسمون كوم فوندور ولا كوم كوميرسيال كتخلص ب 150 dirhams par jour. Alors le tableau عاوتاني عطاك ان طابلو اش قالك شوفوا مزيان عطاك لو طابلو سو دريس كوم سا. عندنا لي كوميرسيو عندنا شحال من كوميرسيال 1 2 3 4 5 6. عندنا لي زوبجيكتيف عندنا 151000 عندنا 181000 عندنا 121000 عندنا 151000 عندنا 201000 وعندنا 101000. كل واحد هادو اشنو خرج لنا ان شيفر دافير رياليزي. هنا سو كي اي بريفو هنا سو كي اي رياليزي. اذا كل سليماني حقق 166000 163000 الاخر العلاوي تا 121000 جمالي 177000 ainsi de suite. Alors le pourcentage du chiffre d'affaires encaissé 100% بالنسبه لسليماني فبدير الفلوس اللي دخل لينا داكوغ اللي دخلات لينا لكل واحد. alors 100% 90% 75% 100% 100% et 85%. Nombre de jours de déplacement كل واحد عنده لي جور دو ديبلاسمون ديالو. عندنا الاول فيه 18 16 17 18 19 و 15. لي فونت اكسسوار تا هما فوالا عطينا لي مونطون ديالهم. هاد لي نومبر دو فونت او كونطون شحال من نيميرو دو فونت او كونطون 5 4 كل كوميرسيال واشنو عنده. شوفوا la question numéro 1. Pourquoi l'entreprise ne fixe pas le même objectif à tous les commerciaux? Justifiez votre réponse. هذه كيسيون كيما كنقول انا غراتويتي دانتيليجونس اي واحد يقدر يجاوب عليها دون مانيير سوا كتعرف الكوك سوا ما كتعرفوش. طون كو تو كوميرسيال او بيان فيتور كوميرسيال خاصك تكون عارف ديجا الحوايج. الوغ لي كوميرسيو اي لور بورتفوي سون ديفيرون كل واحد او لو بورتفوي ديالو. لاحظوا معايا ها انت لي زوبجيكتيف بريفي ديال كل واحد ما ماشي بحال علاش؟ لان حنا علاش كنخدموا على لي غروند اي موين سيرفاس. اذا هنا لي غروند اي موين سيرفاس كاين اللي عنده في لو بورتفوي ديالو لي غروند سيرفاس يقدر يدير افير وحده يجمع فيها كلشي. ولكن كاين واحد اخر اللي عنده لي موين سيرفاس صافي لي سيرفاس اللي صغار واحد شويه. نعطيكم مثال صافي دير اللي عند ان كوميرسيال او بيان ان فونتور كيتعامل مع مارجان ماشي هو كيتعامل مع بيم. صافي دير عندنا دي surface des grandes et moyennes surfaces. من هنا كتخلق لا ديفيرونس ما بين les commerciaux اللي عندنا. داكوغ هادي pour la question numéro 1. عطاوكم 2 points c'est gratuit. 2
calculer le coût de la force de vente. Présenter les calculs sous forme de tableau. 18 points. Attention. عندك في سؤال واحد تقدر تجيب 18 نقطة. راه ماشي ساهل. Ça veut dire 18 points وساهل. Ça veut dire le calcul ديال les coûts de rémunération أسهل ما يكون. D'accord. حنا نشوفوا. عندنا جوج ديال الطرق plutôt. Soit tu vas dresser le tableau de chaque commercial, soit le tableau de tous les commerciaux. ولكن أنا conseil عندي و plutôt كاين des réponses أنا شفت découper les des réponses les كيجمعوا لك ça veut dire le tableau فيه كاع les commerciaux. وباش أنا ندريسي le tableau, ça veut dire je dois prendre en considération هاد les paramètres اللي عاطيني. Ça veut dire les données se présentent ainsi comme suit. هاد les points كاملين خصني نجمعهم dans un tableau. حنا نجمعهم دابا. Alors كاين la présentation الاولى ديال les réponses. شنو فيها؟ ناخذو هنا اكزامبل ديال ان سول فوندور ومن بعد نوريكم لو طابلو ديال لي فوندور كامل. اذا كل فوندور عنده ان فيكس دو كوا دو 2000 درهم بار موا. اذا عنده 2000 درهم في الشهر. الكوميسيون نرجعوا لي دوني اش قال 3% دو شيفر دافير انكاسي. كيفاش كنحسبوا لي شيفر دافير انكاسي؟ كنرجع هنا داكوغ ها هو شيفر دافير انكاسي الي انكاسي ا 100%. اذا غنشدو اذا هذا لو شيفر دافير رياليزي شحال انكيسات منه 100%. اذا هذا السليماني الاول انكيسا 166000. الوغ الى رياليزي 166 وانكيسا دخلت لينا فلوس داكوغ دخلات. اذا شحال غياخذ منا اون طونكو كوميسيون 3% هي اللي كنشدو داكوغ شا 166000 فوا 3% 4980 اللي خدا كون كوميسيون. زيد اشنو عندنا اخر؟ ديما كنتبعوا لي بوين اللي عندنا بريم دوبجيكتيف 2000 درهم proportionnel au taux de réalisation. D'accord. Le taux de réalisation. إذن باش كنحسبوا هنا le taux de réalisation كنشدو ce qui est réalisé. هادشي كنحسبوا في لو راسيو. هذا سي ان راسيو اللي ديجا كنحسبوا لو طو دو رياليزاسيون. اش كنديروا لو شيفر دافير رياليزي مقسوم على لو شيفر دافير بريفو فوا 100 كيعطيني لو بورسونتاج ديالي. اذا هو وصل ا 100% والفوق غياخد 1000 درهم. ما وصلش راه ما غياخد والو. داكوغ كنحسبوا ها هو لو راسيو 166000 على 151000 في 100 عطاتو 110%. داكوغ 110% مالا فوا 1000 درهم. داكشي علاش قال لك الي بروبورسيونيل ا 1000 درهم. شحال عطاتو 1100 درهم. لنفرض مثلا كون عطاتو مثلا 120% غنشد 120% وغنضربها في 1000 درهم. هذيك هي اللي كتعنيها بروبورسيونيل. فاش كنهضروا على بروبورسيونيل سا فيدير لو طو دو رياليزاسيون ديالو مضروب في 1000 درهم. كون جاب 100% شحال غياخد 1000 درهم. داكوغ بروبورسيونيل ا au taux de réalisation. حنا غادي نشوفوها من بعد غنشوفو كاع ديال كاع لي فوندور اللي عندنا. عندنا البريم دو فونت دو لاكسيسوار اش قال لك 10% مناش. غنرجعوا لي دوني تبع لي دوني. انا كيبان لي هاد ليكزارسيس هذا سي جوست كتبع لي دوني اللي عاطينك. ها انت كالكول دونك اون بريم دو 10% سور لي فونت داكسيسوار. احنا غنمشيو لي فونت داكسيسوار. سليماني شحال دار 3100 شحال غنضربوها 10%. هاي 3100 فوا 10% 310 درهم. هاكا زيد عندنا البريم دو فونت او كونطون. شوفوا سليماني شحال دار او كونطون دار 5. prime de vente au comptant. Désolé, j'ai oublié la page, faute de frappe. Alors, une prime de 100 dirhams par vente au comptant. C'est ماني شحال دار 5 ديال لي فونت au comptant. ها هما. Voilà, c'est 5 fois 100. Il y a 500 dirhams. Indemnité de déplacement de 950 dirhams par jour. هنايا avec des jours de déplacement 18 dirhams on ضربوها ب 150. فوالا 150 وغادي نحسبو غيطلع لينا فوالا سي 2700. داكوغ وكتجمع الطوطال اللي كيكون عندك غتلقى 11590. هذا جوست اكزامبل ديال لو كوميرسيال الاول. داكوغ لو كوميرسيال الاول بحال كنحسبو les autres vendeurs. D'accord, les autres vendeurs, voilà. D'accord. إذن ها هما كنحسبوا ليهم تا هما
les réalisations ديالهم بحال سليماني داكوغ بحال سليماني وفي الاخر كتجمع داكوغ كتجمع لو توتال دي rémunérations داكوغ كتجمع لو توتال دي rémunérations داكوغ اذا هذا c'était la question numéro 2 d'accord c'était la question numéro 2 présenter les calculs sur le tableau calculer le coût de la force de vente d'accord j'ai une autre question d'accord j'ai une autre question حيت هنا ما محددينش لك اسكو سي انويل او بيان سي مونسيوال داكوغ ولكن او نيفو ديال لي دوني محددين لينا باغ سي مونسيوال سافو دير هنا ما بلوطو ما كضرب لا 12 لا والو كتحدد لي لو كو ديالو كون قال لك حدد لي لو كو انويل ديك الساعه كضرب في 12 ما حددش لك لو كو انويل عطاك لي دوني مونسيوال خصك تحسبهم على او نيفو مونسيوال قال لك كومونتي سو سيستيم دو ريمونيراسيون داكوغ اذا هنا هذه سي اون كيسيون اللي حتى هي دو كور اذا الوغ لو سيستيم دو ريمونيراسيون ديالهم il dépend c'est un système qui est efficace dépend ديالاش من الفيكس ومن الفاريابل عندنا دي بريم وعندنا دي بريم دو موتيفاسيون عندنا دي بريم دو باز وعندنا دي بريم دو موتيفاسيون اذا نقدروا نقولوا على ان هذا لو سيستيم دو ريمونيراسيون سي ان سيستيم كي اي افيكاس داكوغ نكتبها هنا باقي ما درتهاش او نيفو ديال لا كيسيون دو لي 3 système de rémunération efficace de base fixe maintenant le salaire fixe et motivation et prime maintenant fixe plus la commission et prime de motivation sur les ventes. Voilà. D'accord. 4. À part les stimulations financières, quels sont à votre avis les autres outils non financiers que l'entreprise peut utiliser pour motiver les commerciaux? Des cadeaux, des sorties, des centres d'estivage et ainsi de suite. Pour la société, c'était justement. D'accord. C'était justement la synthèse numéro 2 ديال la force de vente, dossier numéro 6 كان ساهل بزاف صراحه. الناس اللي ضيعوا هاد 25 بوان صراحه غادي ندموا عليها مي حسب لي ريزولتا اللي كاينين لا فورس في سانتيز 2 ولا سانتيز 1 في لا فورس دو فونت اون جينيرال كانوا دو بون ريبونس. D'accord. Je vous souhaite bonne chance, réussite et à la prochaine.